بقى المزه اللي وقفت الحته كلها على رجل طلعت مرات رشدي ابو العباس. اتجوز على اعتماد. يا ابن الجامده جاحد. حاجه تخول يا اخي، بس ايه شكله وجاب رجليها كده بشغل العمله، ولا دفع مهر ولا شبكه، مولها بالفلوس وقسم معاها ودمته. طب وعيال رشدي ناويين يكملوا معاها في شغل العمله ده؟ ما انت عارف الجرح ملوش في الشمال، بس اللي رايل عليها عفيفي. انا مالي انا يا عصام رايل عليها ولا ما رايلش عليها؟ انا بسأل على العمله. اصلهم لو هيكملوا شغل معاها هيبقوا محتاجين فلوس، ودول يا ولداه محلاتهم مرهونه وذهبهم لسه في بطن الجبل. بس ما تنساش المفتاح اللي عمي سايبه. قلبي حاسس ان هو مخبي حاجه كبيره، ولو الجرح وصل لها هيركب علينا كلنا تاني. يركبك انت انما الجبس لا. ركز في كلامك هزعلك. طب هما ومحتاسين في حوار المفتاح ده، انما رشدي لو مخبي فلوس كان راح السلف من المره دي ليه؟ اللي يخبي مره زي دي سنتين يخبي اي حاجه، وبعدين شكلهم هيوصلوا لحاجه في موضوع المفتاح ده. ازاي يعني؟ ايه فزوره من غير حل؟ ما تتكلم يا عصام على طول. الظاهر ان الواد آسر ابن الجرحي عارف حاجه عن الموضوع، سمعتهم كده وهم بيتكلموا. الواد قال لابوه ان هو عارف المفتاح ده بتاع ايه، بس الجرحي لسه مش عارف يقرره. انت عارف بقى آسر تعبان والتعامل معاه صعب. آسر ده عيل عبيط وهبل، تلاقيه بيقول اي كلام. والصراحه رشدي تبقى دماغه حمضانه لو مستأمن عيل عيان زي ده على سر المفتاح. آسر ده مش عبيط يا معلم فاروق، آسر ده اذكى واحد فينا كلنا. ده حتى الجرحي كان مستغرب ان الواد عارف على فكره، بس يا خوفي لا يوصلوا لحاجه وكل اللي احنا بنرتب له ده يبقى بخ. بص هو الكلام ده مع الشش جوه نافوخي، بس لازم نتحوط، ولازم برضك نبقى جاهزين لمفاجآت رشدي اللي ما بتخلصش. عمك ده كان عجيب يا عصام، ما تفهملوش بقى هو جد ولا هلس، واعي ومركز ولا مهفوف. ان جيت للحق وبرغم ان انت عارف ان انا ماليش في الجرحي، بس عمي رشدي ده كان راجل اهبل، واللي عمل كل حاجه من الاول هو الجرحي، واللي سايق من يوم ما وعيت على الدنيا هو سيد الناس. اوعى تستقل بدماغه عشان سم.